عاهدتني ألا تميل عن الهوى، ووعدتني يا غصن ألا تنثاني. هب النسيم ومال غصنك مثله، أين الزمان وأين ما عاهدتني؟ جاد الزمان وأنت ما واصلتني، يا باخلا بالغصن أنت قتلتني. ووصلتني حتى ملكت حشاشتي، ورجعت من بعد الوصال هجرتني. فلأقعدن على الطريق وأشتكي، وأقول مظلوم وأنت ظلمتني. ولا داعين عليك في جنح الدجى، فعساك تبلى مثل ما أبليتني.